السلام عليكم الاخوان، نتمنى تكونوا بخير ان شاء الله، احوالكم ان شاء الله بخير. في هذا الفيديو غادي نوري لكم كيفاش غادي تخطاو Google Account لهذا الهاتف الريدمي 13. لازم كيفورماتي الهاتف ديالو، ولكن كينسى الجيميل وال mot de passe ديالو، وكينسى حتى ال schéma. فاش تيفورماتي تيتفاجئ انه كيطلبلو ال mot de passe اللي داير الهاتف ولا الجيميل وال mot de passe ديالو. كيفاش غادي تحيد هذا المشكل غير بنفسك؟ غير تبع الطريقة وما تنساش تبارطاجي مع الاصدقاء. اول حاجة غادي نشوفوا انه الهاتف كيطلب لنا الكود ولا الجيميل. كتختار اللغة اللي بغيتي، كتكونيكتي مع الويفي كذلك. كما كتشوفوا هو طالب لنا ال mot de passe ولا الجيميل. ال mot de passe ما عاقلينش عليه، وحتى الجيميل ما عاقلينش عليه كما كتشوفوا. غادي نرجعوا للواجهة الاولى. كتختار اللغة اللي بغيتي، مثلا نختاروا اللغة الانجليزية ولا فرنسي على حسب انت اللي بغيتي. من بعد كنجيو نجيبو واحد كارطه فيها code PIN، تتركبها كارطه كما هكا، كارطه كيكون فيها code PIN، تتركبها كما هكا، تتعطيك code PIN وتتحيدها، ما كدير والو، غير كتخرجها مرة اخرى بحال هكا، وكتعطيك هاد الواجهة كما كتشوفوا. كتعطيك هاد الواجهة، كتجر هكا تطلع هاد سميتو هاد الواجهة، وكتكليكي على هاد ال paramètres. وهنا داخلين الهاتف ديالنا، كنمشيو نهبطو حتى لتحت، حتى لهادي، حتى لهاد الاختيار كما كتشوفوا. كنكليكيو عليه وكنجيو لهاد ال accessibilité، كنكليكيو عليها، كنجيو لهاد accessibilité menu، كنكليكيو عليها، كنكليكيو على هاد سميتو باش تعطينا هاد الايقونه اللي كتشوفوا. كتكليكي عليها كتعطيك جوجل. من بعد كنرجعوا خطوة للوراء وكنمشيو les applications، كنشوفوا les applications اللي عندنا في الهاتف ديالنا كاملين، وكنكليكيو على هادي باش يعطينا les applications ديال ال système. كنكليكيو على هنا، كنديرو هنا S، كتخرج لك هاد Android setup، كتمشي لعندها كدير لها هاد clear OK، وكدير force stop OK، وتترجع للوراء. من بعد كتكتب Play، كتجي لهاد Google Play Services، كتكليكي عليها، كدير لها تتقفلها بهاد الوسطانيه كما هكا. دابا نرجعوا للوراء وخصنا نرجعوا نخرجوا ولسميتو، وما غاديش يخرج. اش غادي نديرو؟ كليكيو على شي حاجة اللي تخرجنا، ودابا بغينا نخرجوا الواجهة الاولى، نكليكيو هنا، سيليكسيونو هاد سميتو، شي حاجة اللي تخرجنا لسميتو. كما كتشوفوا. نكليكو هنا. غنديرو هاد web search وهو غادي يخرجنا دابا من الواجهة. غادي نمشيو دابا نديرو les étapes كاملين هكا، طريقة سهلة غير بنفسك غادي تحيد هذا المشكل ان شاء الله. ضروري تكونيكتا مع الهاتف. نديرو هاد les étapes. فاش يعطيك هاد les étapes ما غاديش يدوز من هنا. اش غادي دير انت؟ كتكليكي على هنا ها، وتكليكي على جوجل، تكليكي على هنا وجوجل تعطيك settings كما كتشوف لتحت. نعاودوها حتى تبان هاد settings وتكليكي عليها. عاودي المحاولة حتى تشد هاد settings. الا ما بغاش تعاود تخرج وتعاود مرة اخرى تدخل كما هكا وتعاود المحاولة. كما كتشوفوا ها هي، وكتجي لهاد enable كتكليكي عليها وتترجع. كما كتشوفوا ها هي هاد المرحلة تخطيناها وحيدنا الجيميل القديم، والهاتف غادي تحيد المشكل ان شاء الله. كما كتشوفوا طريقة سهلة مهلة. كما كتشوفوا هو الهاتف ديالنا بالصحة والراحة رجع كما كان. وتحياتي لكم، ما تنساوش تبارطاجوا مع الأصدقاء الناس اللي حاصلين في هذا المشكل يحيدوا. وتحياتي لكم.